Chers amis, bonjour. Aujourd'hui, on va voir une activité de lecture intitulée Identifier les caractéristiques d'une lettre d'invitation. غادي نشوفوا المميزات ديال la lettre d'invitation. Déjà شفنا la lettre de demande d'autorisation رسالة أخذ رخصة ولا إذن. دابا غادي نشوفوا رسالة ديال l'invitation ديال الدعوة. مناش تكون والمميزات ديالها. Le manuel parcourt la page 30-39. Donc, on a un l'exemple de la lettre d'invitation. Donc, on a la date plus le lieu, Fès, le 9 octobre 2017. Dimettez qu'on a le lieu plus la date on a les coordonnées de l'expéditeur. معلومات ديال المرسل. Donc le Moursil هنايا هو le club environnement collège Ibn Rushd 12 avenue La Paix. Donc هي شارع avenue حي السلام avenue La Paix Fès Maroc. Et on a les coordonnées du destinataire المرسل إليه Monsieur Saïd Al-Alami 42 avenue Hassan II Rabat Maroc. معلومات المرسل إليه. تنجيو هنا تيكون عندنا l'objet invitation تنكتبو فيه ديما invitation حيت عندنا دعوة. داكوغ. دونك لاحظوا معايا هنا تنحافظوا على نفس لا فورم نفس البعد. مثلا درتي واحد الكادر تتحافظ على نفس المسافة بحال لوبجي بحال لي كوردوني دو ليكسبيديتور باش ما تجيكش مخربقة. دونك قلنا اوبجي انفيتاسيون تجي هنا كتسمى لا فورمول دابيل. هي ما كتجيش في نفس السطر فاش كتبتي لوبجي ولي كوردوني تتنقز واحد جوج مربعات كتكتب لا فورمول دابيل سوا مثلا مسيو ولا كنتي مصيفطها مثلا لشي مدير كتقول ليه مسيو لو ديريكتور فيرغول فاصله. هنا بالنسبه لا لتر دانفيتاسيون تتكون من ثلاثه ديال المراحل 3 بارتي ماشي بحال الاخرى ديال دوموند دوتوريزاسيون كتكون غير من جوج. هادي 3 بارتي 3 باراغراف تيكونوا فيها ثلاثه ديال لي باراغراف. لو بروميير باراغراف باش تبداه نقز واحد المربع حتى هو تقريبا بحال كيما بديتي لا فورمول دابيل. نشوفوا الباراغراف الاول اش فيه. المهم تتكون من ثلاثه ديال لي باراغراف. لو بروميير باراغراف le 20 décembre de l'année en cours, le club de l'environnement de notre collège organisera une journée dédiée à sensibiliser les élèves aux problèmes du réchauffement climatique. نهار 20 ديسمبر من هاد السنة الجارية en cours لو كلوب نادي ديال البيئة ديال الكوليج ديالنا غادي ينظم واحد النهار باش نوعيو لا سونسيبيليزاسيون. سونسيبيليزي هي التوعية ديال نوعيهم بلي بروبليم المشاكل ديال الاحتباس الحراري ريشوفمون كليماتيك. À cette occasion بهذه المناسبة nous sommes ravis de vous convier. convier هي inviter نفس الحاجة هي ندعوكم. لدينا الشرف يحصل لنا الشرف باش ندعيوكم à cette manifestation لهاد التظاهرة البيئية écologique qui se tiendra dans la grande salle de notre collège à partir de 9h du matin. هاد التظاهرة البيئية غادي تكون في القاعة الكبيرة في الكوليج ديالنا انطلاقا من 7 ديال الصباح. دونك الفقرة الأولى منش تكون. أول مرحلة هي تنقولوا الحدث اللي عندنا. خصني نقول الحدث اللي غادي ننظم هو organisera une journée pour sensibiliser les élèves. هذا هو annoncer l'événement. Deuxième chose كنقولوا ou bien خصنا نصيفطوا دعوة inviter l'intervenant المتدخل اللي غنصيفطوا ليه دعوة خصنا نصيفطوا ليه نقولوا عليه في البروميير باراغراف. À cette occasion nous sommes ravis de vous convier. هي والمرحلة الثالثة في البروميير باراغراف تتقول المكان مع الساعة اللي غيتنظم فيها الحدث. دونك ثلاثة ديال الحوايج تيتقالوا في البروميير باراغراف. دونك الأولى هي annoncer l'événement تنقولوا الحدث اللي غنظمو. الثانية تنصيفطوا دعوة inviter ديال داك المتدخل inviter l'intervenant. المرحلة الثالثة هي الساعة ديال الحدث. ندوزو للدوزيام باراغراف. Nous comptons sur votre présence en temps
qu'acteur engagé dans la lutte contre la pollution pour la présentation d'un exposé qui puisse éclairer nos lanternes sur ce thème prioritaire pour notre région. في المرحلة الثانية الباراجراف الثاني تتقول داك المتدخل اللي غادي تصيفط ليه الدعوة شنو خصو يدير هي dire ce que l'on attend de l'intervenant شنو المنتظر منه داكشي اللي خصو يدير لينا فاش يجي مثلا لهاد التظاهرة بحال هنا كنعتمدوا على الحضور ديالكم باعتباركم واحد الفاعل جمعوي ولا المهم فاعل في هادشي ديال البيئة ولا محاربة التلوث باش تقدم لينا واحد ليكسبوزي واحد العرض اللي غادي ينور العقول ديالنا على هاد لو تيم على هاد الموضوع ديال التلوث في المنطقة ديالنا. المرحلة الثالثة هي آخر باراجراف في هاد الباراجراف demander la confirmation de participation de l'intervenant تتقول ليه باش يرد عليك واش غيجي ولا لا واش غيشارك ولا لا وكتخلي ليه واحد لو كورييل واحد لادريس ايميل باش يجاوبك فيها. Nous serons ravis de vous accueillir et vous prions de confirmer votre participation par le biais d'un mail au courriel suivant كتعطيه الايميل ديالك avant كتحدد ليه واحد التاريخ باش ما يتعطلش عليك بزاف تتقول ليه واش جاي واش ما جايش في الباراجراف الثالث وكتعطيه تدخلي ليه واحد لادريس فاش يجاوبك وصافي تنجيو هنا بحال كيما شفنا في اي ليتر تتكون فيها لا فورمول دو بوليتيس العباره ديال الاحترام dans l'attente de vous recevoir nous vous prions de croire en notre profond respect et en notre considération ou la signature représentant du club de l'environnement ممثلين ديال الكلوب ديال l'environnement. Donc la lettre d'invitation تتكون ثلاثه ديال لي باراغراف. البروميير باراغراف خصنا نانونسيو ليفينمون تنقولوا الحدث خصنا نقولوه من بعد انفيتي لانترفونون تندعيو تنصيفطو دعوه لذاك الشخص اللي غادي يجي لانترفونون داك المتدخل ومن بعد تنحددوا ليه المكان والساعه. الفقره الثانيه تنقولوا ليها شنو المنتظر من داك السيد اللي غنصيفطوا ليه دعوه تنحددوا ليها شنو المنتظر منه شنو غيدير الا جا. المرحله الثالثه تنطلبوا منه باش ياكد لينا الحضور ديالو وصافي عندنا لا فورمول دو بوليتيس ولا سيناتور صافي هذه هي لا ليتر دانفيتاسيون. من بعد في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد ليكزامبل نكتبوا واحد لا ليتر دانفيتاسيون نكتبوها مجموعين. دونك ندوزو لا باج 40 نشوفوا لي كيسيون اللي عندكم هنايا. La première question est j'entoure la bonne réponse. Ce document est un mail, un SMS, une lettre. Donc bien sûr, le document c'est une lettre. Rabina, risala. 2. Je relève l'expéditeur plus le lieu. Donc le مرسل مع المكان. ها هو قلنا المرسل تلقاو هنا المرسل هو لو كلوب انفيرونمون المكان هو فاس ماروك. Deuxième question. Le destinataire et le lieu. المرسل إليه مع المكان هو المرسل إليه مسيو سعيد العالمي غابة ماروك الرباط المغرب. L'objet راه الموضوع هو invitation. La date de l'écriture de la lettre إمتى تكتبات هاد الرسالة حتى هي راه باينة هي le 9 octobre 2017. ندوزو le tableau suivant, je lis et je complète en mettant une croix dans la case qui convient. تديرو علامة vrai faux, je ne sais pas. تتشوف هاد l'information واش صحيحة واش خطأ ما عرفتيش تدير هنا je ne sais pas. عندكم تمشيو تعمروها كاملين je ne sais pas. Donc le club culturel du collège Ibn Rushd organisera une journée pour l'environnement. واش الكلوب النادي الثقافي ديال الكوليج ابن رشد غادي ينظم واحد النهار بيئي. دونك باينه واش فو علاش هادي راه خطا علاش حيت هنا ماشي لو كلوب كولتوريل ماشي النادي الثقافي عندنا لو كلوب انفيرونمون صافي شحال من واحد غادي تصيد فيه عندنا لو كلوب انفيرونمون
ماشي le club culturel. Donc c'est faux. Cet événement aura lieu le 20 décembre. واش هذا الحدث غادي يكون نهار 20 décembre. احنا نشوفوا. Donc le 20 décembre cette année le club organisera. Donc صحيحة. Le 20 décembre نهار 20 غادي يكون هذا الحدث. Donc c'est vrai. Un concours sera organisé également à cette occasion. فهاد نيت مناسبة غادي تنظم واحد الكونكور واحد المباراة. دونك ما عندناش حتى شي مباراة هنا. دونك سي فو. Monsieur Alami confirmera sa participation par une lettre au directeur. واش غادي يأكد الحضور ديالو ولا المشاركة ديالو بواحد لا لتر يصيفطها له ديريكتور. دونك سي فو حيت غادي يأكد الحضور ديالو بواحد رسالة إلكترونية غادي يصيفطها لو كلوب environnement. Donc c'est faux. La question 5. Cette manifestation vise à sensibiliser contre la violence scolaire. الهدف ديالها هو التوعية ضد العنف المدرسي. واش هضرنا على العنف المدرسي في هذه الرسالة. دونك سي فو خطأ. علاش لا جوستيفيكاسيون التعليل هو le club environnement organisera une journée à sensibiliser les élèves aux problèmes du réchauffement climatique.